السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا زول فلاون رافع معكم. دونك جيت ندير لكم واحد الفيديو باسكو الناس تهضر هكذا جهلا بلا ما تعرف. ستادير كاين اللي يخبيو الحقيقة اللي عايشين معنا هنايا ولا في اوروب، ولا يخبيو الحقيقة سورتو اللي عايشين في كندا. انا باش نهضروا على كندا. كاين الناس يقول لك انتوما قاعدين في الدار والدولة تاع كندا تمد لكم 2000 دولار. انفورماسيون مهبوله هذه، سامبل تري سامبل، يعني تري سامبل. تسمى الدوله الكنديه تصدق علينا حنايا قاعدين في الدار 2000 دولار يا اخي هكذايا. وهاد الهضره هذه ما كاش واحد كوريجاها. استادير اني نشوف الناس دير لي فيديو وتقول لك هذه دوله، هذه دوله تاعكم فاشله ما عطيتكمش دراهم. هاد الدوله شوف تقعد في الدار تمد لك 2000 دولار لي زيتيدون. لا سبحان الله يا انكرويبل. الحق حتى لوين؟ الحق حتى علي بالحاج. تبعوا علي بالحاج راه يقول تبعوا هبل وتسعة. شوف هبل يحوس على الدراهم يا شوفوا الله يرحم والديكم الجهوي الحق. الحسبة إلى تقديم 100 1200 دولار لكل أمريكي. لا حول ولا قوة إلا بالله. راهم قريب 400 مليون. أمريكا لا قريب 400 مليون. تمد لهم كل أمريكي يكسب أقل من 75,000 دولار سنويا، و500 دولار لآباء كل طفل. 500 دولار لكل طفل، الأولاد والآخرين. حنايا راهم الآن كاين أطفال ما عند نساهم، بالك مطلقة، بالك ما عندهاش، بالك خدامة عطلتوها على الخدمة نتاعها، ما عندهم هاد تشري الكوش واللحي. انتم مجرمين. انتم مجرمين. شوف يعني لو راكورسي هي في الجزائر. سي سور كو لازم نسيبو اون سوليسيون باسكو لا سوليسيون نيكزيست با. بوركوا نيكزيست با لا سوليسيون؟ هنا نهضر كندا، ما نهضرش الملكة، انا نهضر كندا. حنا هنايا هاد الدراهم اللي يعطوهم لنا ماشي دراهمهم، دراهمنا حنايا، دراهم الشعب الكندي. باسكو حنا هنا نخلصوا لي طاكس ونخلصوا لي زامبو، نخلصوا لي طاكس سور كيما يقول لك سور لي ميزون اللي عندنا، نخلصوا كلش. اتونسيون هاد الدراهم منين يجيبوهم؟ عم بالك الدراهم راح يجيب من جيبو يعطيلك، ماهوش يصدق علينا. قال لك قعدوا في الدار ما تخدموش، بصح حنا دراهمنا دي زاني وحنا نخلصوا لي زامبو، نخلصوا لاسيرون شوماج، نخلصوا تاع السبيطار، كاين دي كوتيزاسيون توت لاني نحيونا لي كوتيزاسيون من لي فيش دو باي تاعنا على سورس. شوف ينحي لك على سوس، تبعني مليحه، هذا اللي يخدم عند الناس. ينحي لك على سوس، كل برودوي تشريه تخلص عليه اون طاكس تاع 15% هكذا. هنا في الكيباك تخلص على الكيباك، تخلص لا طاكس تاع الكيباك تي في كيو، وتخلص نتاع تي بي اس و تي في كيو، تي بي اس تاع الفيدرال و تي في كيو تاع هكذايا. باش تشوف يعني نخلصوا دو طاكس في كل برودوي يشريوه، تخلص 15%. تشري حاجه ب 1000 دولار تخلصها 1150 تاع لي طاكس، وتخلص لي زامبو ديالك، تخلص لي زامبو سور لا ريشاس، تخلص كلش. شوف نبيع لك طوموبيل، نجي نبيع لك طوموبيل ب 10000 دولار، نخلص 1500 لا سوسيتي اوتوموبيل دو كيباك هكذايا. دونك هاد الدراهم ماشي دراهم تاع الدوله الكنديه، دراهم تاع الشعب الكندي. علاش؟ باسكو عندهم ان سيستيم دامبو، ان سيستيم دو طاكس، ان سيستيم دانتيري مع لي بونك. انت غدوه تروح تشري طوموبيل مثلا تسوى 20000 دولار، تخلصها بالعقل بالكريدي. الطوموبيل هذيك البنك يخلصوها الكونسيسيونير، بصح انت تخلص عليها لا طاكس، تخلص عليها لانتيري. الكونسيسيونير يخلص لامبو عليها الدوله، والبنك تخلص عليها لامبو الدوله، وانا نخلص لا طاكس عليها. سيتادير سي اون ايكونومي كي رول. سما الماتيريال ماهوش ميت، دار مبنيه دخل دراهم، ماشي قاعده هكذاك فيجي ما تدخل والو. تبني دار تسكن فيها الغاشي لا خلصوا الكرا، ما عندهم لا طاكس، ما عندهم لا طاكس دو فيل، ما عندهم لا طاكس سكولير، سكون ابل لا طاكس سكولير، ما عندهم والو. في الجزائر تخلصوا لي زامبو، في الجزائر ما تخلصوش لي زامبو.
عندكم السيستم تاع تشري دار مثلا اكريدي وتخلصها ومن بعد البنكه تخلص البنكه تاع بلانتيري، وعلى هذيك الدار هذيك تخلص انت الدوله لاميري تاعك تخلص لهم لي طاكس. ما عندناش هذا السيستم. تما لي كنديان دراهم هادو 2000 دولار ماشي تاع الدوله جابتهم من البترول وتخلصنا، ولا جابتهم من بومباردي اللي يخدم الطيارات وكذا تخلصنا، ولا تجيبهم من عند نو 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 نو، ولا من عند ايدروكي باك تاع الغاز والتريسيتي هادوك ينحوش يربحوا الدوله من هذوك يعطولك. نو سي فو، هادية راكو غالطين، ماهوش صدق علينا يا الخاوه، هادو دراهمنا. شوماج ينحي لك الشوماج من فيش دو باي تاعك، وكي تروح دوموندي الشوماج عن بالك يعطيهولك اوتوماتيك. لازم يكون المعلم تاعك حاوزك، وعلاش حاوزك، ولازم انت تكون عندك الحق، ولا هو بارزق ما عندوش خدمه يقول لهم انا حاوزتو باسكو ما عنديش خدمه خلاص باش يعطوك لي زامبو تاعك. ومام لو كان تكون خدام وخلص لي كوتيزاسيون تاعك كيما لازم، بارزق 1200 جور يقول لك باش تدير الشوماج، تقول له خلصت 1200 جور يقول لك بصح ماشي انت اللي حبست الخدمه. المعلم تاعك يقول لك انت حبست الخدمه ماشي انا حاوزتك، ما تديش الشوماج ماغي تقول له خلصت ما على باليش بك، وتقول خلص مده 5 سنين لا حبيت كاع يا با بروبليم ما يعطيلكش. لازم يعطيك ميم كوتيزي بصح يعطيك الشوماج هذاك يعطيهولك كي تكون عندك عذر تاع الصح وتروح تحوس على الخدمه. من داك يبعثولك بعث لنا وين رحت حوست خدمه، وين بوستوليت ما بوستوليتش، علاش ما لقيتش خدمه، يتبعوك. هذا سي توت ان سيستيم ايلابوري. واش بيكم حنا في الجزائر عمرنا ما درناه من 62 في الجزائر اللي يخلصوا لي زامبو غير الناس اللي خدامين عند الدوله عندهم فيش دو باي سيتو، يديرهم على زوج، اما تاجر ولا الدار اللي عندك ولا الطوموبيل ما تخلص والو، جي بي ريان. ليسونس سيبفونسيوني، الحليب سيبفونسيوني، الفرينه سيبفونسيوني، كل سيبفونسيوني. واش من لامبو راك تخلص، واش من الطاكس راك تخلص عليها؟ اللي طافع غير البترول يخلصوا به كلش. القرايه لي زونيفرسيتي باطل، سبيطار باطل، لابوليس تخلص منه، اراجيلي تخلص منه، لي جوار تاع فوتبال يخلصوا منه، الغاشي كاع يخلص من البترول هذاك. الغاشي ما يكوتيزيش، ماشي لافوت تاع الشعب سي سارتان، باسكو سي ليطا اللي ما دارش هذا القانون هذا من بكري. كي استقلينا في 68 الشعب ما عندوش فقير وكذا، معليش اوبليج توكلوا وتشربوا وتقريه باطل وكذا، بصح ا مومون دوني باش تبني دوله لازم كاع نحطوا لا مان على باط. هاي صارت بونديمي كيما هذه ما كاش دراهم، احنا هنا كاين دراهم. وكيقول لك 400 مليون امريكاني كاع يمدلهم سي فو، ماشي 400 مليون كامل هنا، ماشي كامل يدو، كاين اللي ما يديش يسدي كريتير، كاين اللي ما يديش. دونك هذه كذبه، هذه كذبه، هذه فوت تعرفوا علاش نقول لكم انايا. تقول لي انا روحوا كاع نحي النظام، نقول لك انا داكور معاك، بصح كيفاش راح اسكو راك كابابل انت غدوه تنفورماتيزي كاع لو ريفوني الجيري، دير لي زامبو تاع الصح، وتقولوا تخلص لي زامبو تاع درع، وتخلص لي كوتيزاسيون تاع درع، وتخلص كلش تاع درع. عندك دار تخلص عليها خويا العزيز. شوف ترونسبور تاع الدراري مثلا، سمعت خطره بزاف ناس يهضروا كيفاش لي زونفون ما عندهمش ترونسبور، ما عندهمش كذا، ما عندهمش كذا. هنا تخلص كون ابل اون طاكس سكولير، تروح تشري دار في حومه نتايا هكذايا، عندك لا طاكس تاعك تاع الدار كي تشريها باغ اكزومبل تخلص عليها اون طاكس كومبلي، تشريها 100,000 دولار تخلص عليها 100 و 115,000 دولار تخلصهم طاكس برك. هذه هكذا، هذه الطاكس الاولى هذه. واش عندكم بعد؟ عندك لي زاسيرونس تاعها، عندك كاع تخلصهم هذا، وتخلص شكون ابل لا طاكس سكولير شاكاري تخلصها واحد 300 دولار 400 دولار في العام، تكون سي ريان دي تو، بصح يا سيدي مليون يخلصوا عليه عندهم الديور هنايا. هذيك باش يديروا ترونسبور دراري، يقول لك ميم لو كان ما عندكش دراري تخلص هذيك لا طاكس سكولير. علاش تخلص لا طاكس سكولير هذيك؟ يقول لك باسكو انت في حياتك تسحق ان ميدسان، تسحق ان انجينيور، تسحق ان بلومبي، تسحق ان الكتريسيان، تسحق نيمبورت كي ويريفر. تسمى انت تسحق واحد اللي قراه السيستيم سكولير، دونك تو باي بور لو سيستيم سكولير. شوف العقليه كيفاش، سي توت اون اورغانيزاسيون. ما تقدرش هنا في مونريال باغ اكزومبل تحط في الزنقه حاجه وتبيعها هكذاك، امبوسيبل. واش بيك مهبول نتايا؟ يجي لك يقول لك تقشك تخلص فروسي. شكون اللي قال لك حل تبيع لهنايا؟ كلش مكونترولي، كلش مكونترولي. ما تمشيش تخدم من راسك انت برك هكذايا. حنا في الجزائر عندنا غير لانفورمال برك، الناس اللي تخدم تحت طابله دراهم الكاش اللي في الديور اللي ما يدخلش البنك ربي على بالو به، وهذه سرقه، هذه سرقه، هذه ستنفور. هنايا لو كان تخدم تحت طابله تجي خسر فيك كاع الطلبه، راك عايش بدراهم يقول لك هذا الفريق وهذا الجاردان وهذا لابيسين وهذا الشيء كامل بدراهم هنايا.
انت ما راكش خدام، يجي بروفيتي وكاين يجي بروفيتي دير السوسيال يبروفيتي. كلش هنا كالكولي، كلش محسوب، كلش مكونترولي، كلش. ما تقدرش تبيع حاجه بلا فاكتوره، امبوسيبل، مستحيل. كيما شفت انا المينيس تاع الكوميرس هذاك حبط لهذوك صحاب الخضره، قالوا تحب نطبق عليك القانون ندوموندي لك لا فاكتور. اسكو يحب تطبق عليه القانون؟ لا انت تطبق القانون، ماشي لو كان تحب. طبق القانون ماشي لو كان تحب. ايه اعطيني فاكتوره، عندك فاكتوره؟ ما كاش فاكتوره سي سلعه تربح. باش يتعلموا يخدموا بلا فاكتور، بصح هذه سي توت اون اورغانيزاسيون، ما تقدرش ديرها دركا، لازم خدمه. اسكو مورك يطيحوا كاع هادو ما تقدروا؟ ما كان حتى واحد شاف دو بارتي بريزيدون ولا اللي يحب يقول يحكم البلاد يصارحكم بهذه الصراحه هذه. لو كان ما ديرش ان سيستيم تاع الخراج كيما يقولوا لي زامبو بيان سيليكتيري و لي كوتيزاسيون، شوماج، السبيطار، لي تاكس سكولار، لي تاكس دو فيل، لي تاكس لو برودوي كامل. ما عندكش فون، ليطا ما عندوش فون، ما يقدرش يكون عنده فون. دونك بركا من الجهل هذايا، بركا ما توهموا الناس في الجزائر وتطبقوا لهم في قلبهم. قال شوفوا هما عايشين في كندا يدوا 2000 دولار. علاه انا 2000 دولار الصلاه تاعي في كندا في شهر؟ كاين ناس يدوا اكثر من 2000 دولار في الشهر، بيان سور كاين معمره كاع ويطيح 2000 دولار. الناس كاع عندهم كريديات مع لي بونك تاع الطوموبيلات تاع لي موب تاع كذا، عندهم كاع كريديات، شاك ما يلحقوك لي فاكتور. تتفاهم مع البنكه، سي با الدوله تعيط لا بونك يقول لك اوكي نديرو لك ان روتار دو بايمون دو 4 موا باغ اكزومبل، 4 شهور ما تخلص لي مونسياليتي تاعك. بصح هذوك 4 شهور ومن بعد يزيدوهم لك في الكونترا ومن بعد وتخلص عليهم دي زانتيري، ماشي تخلص برك هكذا، تعطي لهم لي زانتيري عليهم. وهذه 2000 دولار اللي يعطي لك ينحي لك منهم لامبو، تخلص عليهم دي زامبو كانا. واش بيكم يا ناس؟ انكرويابل. بون الناس اللي في الجزائر ما يعرفش يبعث لي يقول لك معليش سي با ان بروبليم، ولا كيما علي بالحاج حمار هكذايا هذا عمره ما يعرف لا لي زامبو ولا خدم في حياته، كاع عمره ما خدم، عايش غير قبه من عند الغاشي الصداقات. واش يعرف لي زامبو هذا ولا فاكتور ولا فيش دو باي، هذا حياته كاع هو يعيط. دونك هذا الشيء هذايا لازم الانسان يعرف وما يكذبش على الجزائريين. وكونترير هذه تعطينا نظره لافونير، قال اوكي هذا مشكل هذايا، لازم يكون الناس ديسيبليني. قال اوكي لي زامبو نخلصهم، هذوك لي زامبو ماشي لي زامبو يعاودوا يقولوا لي اون كا دو بروبليم. نعمروا لي كاس تاع ليطا تقول لي كاين سراقين في ليطا، نقول لك شوي داكور معاك، انا متفق معاك، لازم تكون اون ريغور في لا جيستيون، سي نورمال. سي تو تاع بالكم باللي شوفوا ريفوني كندا ولا ريفوني كيبيك، باسكو هذا اللي يعطيه سي الفيدرال، سو ني با لو بروفينسيال. البروفينسيال ما يعطيكش، يعطيك لو فيدرال هكذايا. لو فيدرال هذا سي كاع لي زامبو اللي طمهم عنده يخلص اون بارتي للفيدرال، الفيدرال يعاود يقسم على لي بروفانس. هذا البروغرام هذا سي ان بروغرام فيدرال، دونك سي دي زامبو، سو ني با دو لارجون اللي راح يصدق عليا. اي اون بلوس سي بور سوتونير ليكونومي تاعو كانا، باسكو ليكونومي راهي اون شوت ليبر. هادو لي زوزين كاع اللي يغلقوا والناس اللي تنقص لا كونسوماسيون، لي ريستورون مغلوقين، لي زوزين مغلوقين، كلش مغلوق، كيفاش يسوتنيهم باش يحلوهم بعد؟ سينو يكوليو يديروا فايت، لازم يخلص لهم الخدامين تاعهم. اي وي لازم يخدموا الخدامين تاعهم. تروح ريستورون مثلا عنده 10 لي كويزيني لي سيرفر وكذا، شكون راح يخلصهم هادو؟ هو غالط ما يخلصش باش يخلصهم، يخلصوهم ليطا باش غدوه كي يعاود يحل عنده خدامين. مي اوبليجيش يخلصهم هو، بوركوا؟ باسكو هو لو كان يدير فايت عاود تولي الناس الشوماج ما يخدموش، وين يروحوا؟ يروحوا يحفروا في الشوماج، عنده الدروه غلقوا، يروح يحفر من الشوماج، والشوماج تفرغ لهم لي كاس. سي توت ان سيستيم هذا. شوفوا هذا ريفوني كندا هذا ولا ريفوني كيباك، سي دي انستيتيوسيون تاي بويسونت اكثر من الغوفرنمون. شو يتبدل البريزيدون، يتبدل البريمي مينيستر، يتبدل واش حبيتو، بصح هادو سي دي انستيتيوسيون صحاح. سيتادير حنا في الجزائر اون انستيتيوسيون كيما هادية تاع ريفوني لازم تتبنى، تنفورماتيزا، وتجميع حاجه تخلص عليها باسكو راك عايش. تحكم مثلا انت تحكم لاميري باغ اكزومبل هنايا، تجي دون اون سيركونسكريبسيون باغ اكزومبل تسيبي الميري مثلا، هذيك الحومه هذيك تلقى فيها الجاردان، تلقى فيها الناس ينقيو الكازون، تلقى الناس اللي يرفدوا الزبل، تلقى كاع لي سيرفيس بيسين بيبليوتيك. منين يجوا دراهم هذوك؟ منين؟ هذوك يجوا من عند الناس اللي شاريين ديور، هما اللي يخلصوا لي طاكس،
ويخلصوا لي طاكس تاع لا فيل، اون ابل لي طاكس دو فيل سكون ابل. كل دار تخلص عليها، سا ديبون لا غروندور تاعها، بين 2000 3000 حتى 6000 دولار 7000 دولار تاع لي طاكس. احسب شحال كاين هذوك الدراهم يروحوا لاميري. ما يستناش الدوله تمدلو البيدجي كيما في الجزائر، الدوله تجيب واش عندها من البترول تحط له البيدجي، ما كاش بيدجي راح كلش. سي سا كي في تورني اون ايكونومي دون اون ميري اللي ساكنين في هذيك الحومه هذيك هما اللي يخلصوا. تولي لاميري تما غدوه كينوض يقولوا دراهمي، تما صح دراهمو ماشي تاع البترول ولا دراهمي انا راني نخدم وراني نخلصك، نسحق السيرفيس ديال تعيط له وتجي يجري. سي با كوم سا كون كونستروي ناسيون، ماشي بالكذب. ما نقدروش نبنوا بلاد بالكذب. كان ماشي كورونا فيروس هذا وهاد المصيبه هادي، ان غوفرنمون تو سويت خو بدل لابيتري تو سويت بدل لابيتري، نعاود ناسبيري كاع دراهم وندير ان سيستيم دامبو. سي لا بروميير دي شونس في دوله اللي تحب ترفد روحها، لازم ان سيستيم دامبو صحيح. تبيع تخدم دير ريجست كوميرس، ما تحكي لي والو. دراهمك تشري بالفاكتوره تخلص بالفاكتوره. سيب سلعه عندك ما عندكش فاكتوره نسيزيها ونعطيك بروسي باش يتعلموا كاع يمشوا بلا فاكتور. لارجون الكترونيك سادي لي كارت دو بايمون في كاع لي ماغازان بارتو باش تكونترولي لو كاش تكونتروليه. سي كوم سا كان بيي دوفيان ريش، باش الناس تولي صح تخدم. الناس على بالو باللي يخدم يقدر. حنا جيت تهضر معاه يقول لك هذه لا يجوز ضرائب، هذاك الشيء دار الربا، هذه يحبسك كاع ما دير والو، ريان ديتو تو في ريان تحبس. ومن بعد يقول لك يعطوا في الامريكان 1200 دولار، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله يا خوتي، يفو تعرفوا الحاجة قبل ما تهضروا. دراهمي هذوك ماشي دراهم تاع تريدو ولا تاع الدولة، سي مون ارجون. دي زاني وحنا نخلصو، جامي دينا. ودوك يرمي عليك 2000 دولار ويحبس لك الخدمة تاعك باك تربح أكثر. وهذيك كاين ناس راهم يهضروا عليها هنا بزاف في الكيباك. شوف شحال دخل لي زامبو، شوف كندا. شوفوا يا خوتي، شوفوا باش تكونوا تعرفوا ما تكذبوش، ما تكذبوش على الناس يا زح، ما تبنوش بلاد بالكذب، جامي تبنوها بالكذب والجهل. Où vont vos impôts à Ottawa? Près de 333 milliards en dépenses. شوف 333 مليار تاع لي زامبو، عبالكم وشنو ولا ما على بالكمش؟ اسكو فو روندي كونت 333 مليار دولار غير لي زامبو. Tu vois? À 2 jours du vote qui désignera le prochain gouvernement fédéral, nous vous présentons un portrait d'ensemble des dépenses du gouvernement du Canada. Ce sont près de 333 milliards qui proviennent de vos poches, qui ont été dépensés au cours de l'année financière, qui s'est terminée du 31 au 31 mars 2018. Un montant qui augmente constamment et que vous vous apprêtez à confier à un nouveau gouvernement. دراهمكم اللي راح نتعطوهم الجوفرنمون هاهم وين راهم يروحوا. بيان سور دراهم اخو، بصح ما يروحش يحاسب هو الجوفرنمون على البترول تاع البرتا ولا على بومباردي ولا على هيدروكيباك. واش راهم يدوا واش راهم يديروا، هادو دراهمهم دراهم الشعب. Tu vois? Deux des principaux partis, le Parti libéral et le nouveau Parti démocratique, NPD, proposent de dépenser plus et de poursuivre les déficits budgétaires, alors qu'un autre parti, le Parti conservateur, promet de dépenser moins pour éliminer le déficit. Tu vois, programme كيفاش نديروا لي بارتي بوليتيك ضربوا على البروغرام تاع ليكونومي ونحطوا لي زامبو وما نحطوهمش، بلي زامبو هذوك ينحوا يخلصوا لا جوستيس باش تولي ان جوستيس ليبر. تسمى دراهم تاع الشعب ماشي تاع الدوله. باش ديري جوستيس ليبر لازم يكون عندها الدراهم تاعها ليبر. ما تقدرش ديري جوستيس انديبوندونت في بلاد وهي الدراهم تاعها يديبون دو بترول اللي حاكمته الدوله وصلنا دراك. ما تقدرش، تي بو با. اموك تكون عندك ناس. حنا الجزائر لازم لا ريغور، تربيه، ديسيبلين. لازم ان ايطا اوتوريتير تاع الصح افيك دي جون اونيت لا تيت. وكي يقول لك اوتوريتير ماشي مع الشعب برك، اوتوريتير مع الشعب ومع لي ديريجون. تغلط نفلقك، نعطيك تجيني ان سيكتور تغلط نفلقك. كي يقولوا اوتوريتير ماشي حقر الشعب ولا كما تخمو نتوما، نو اوتوريتير ديسيبلين خو. كي يقول لك تبيع بلا فاكتور تبيع بلا فاكتور. كي يقول لك تدخل دراهمك للبنكه تدخل دراهمك للبنكه. فهمتوا شنو باش تبني بلاد؟ حديني نقول لكم انايا
كنت كونتر الحراك، ماشي كونتر الحراك هنايا، على بالي بلي مور الحراك واتحاد الجوفرنمون ما تقدروش تجيريو البلاد، ما عندكمش هاد لا كولتور الي با، ما كاينش في راسكم هاد الثقافه هادي، ما تيكزيستيش عندنا مالوروزمون، مي ماشي لافوت تاع الشعب، اتونسيون انا نقول لك ماشي لافوت تاع الشعب، الشعب وين يعرف؟ لو كان جات دوله منظمه تاع الصح، لو كان الشعب راه منظم، دونك لازمنا دوله منظمه تاع الصح وفيريلون. تغلط نعاودك هنا يبعد لك دير لي زامبو تاعك، كاين لا بيريود تاع لي زامبو، موا دافريل غاشي كاع يديبوزي لي زامبو تاعو، تلقانا كاع نجرو عند لي كونطابل باش نديرو لي زامبو. تغلط روطار تاع سيمانه يضربك $500 بيناليتي، 500 تخلصها بيناليتي في الوقت، نقول لك نعطيك الشهر باش تحل الزامبو تاعك، ديباسي شهرين تخلص $500 بيناليتي. فهمتوا؟ باش تبني الجزائر راهي خدمه كبيره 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 كبيره، ما راهيش سهله. الانسان لازم يكون مجد، يكون على بالو بلي عنده حقوق ديالو وعنده الواجبات تاعو. حنا نسمعوا في لي مانيفيستاسيون غير الحقوق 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 والواجبات تاعك تقبل بهم. تقبل انت ما نزيد نقبل منك الكاش تجيب لي الفاكتوره ولا ما كاش، تقبل انت كل عام نبعث لك بريه تجيب لي زامبو تاعك تبعثهم لي، تقبل انت تخلص على كلش دارك والطوموبيل والطاكس وكاع، تقبل. اسكو تقبل هذا الشيء؟ تقول لي ما نقبلش، نقول لك ما عمركم ما تبنوا بلاد باسكو ما كاش دراهم. هكذاك يطيح البترول خليه يطيح على روحو، صوفو طاح البترول ولا ما طاحش البترول، ما ديرونجيناش، عندنا دراهم، دراهم تاع الشعب يكوتيزي، وافيك اون انستيتيسيون تري بيان اورغانيزي كيما هنايا. اي بويسون تاع الدوله واش بيه؟ بويسون ريفوني كندا هو اللي عنده دراهم واش بيه؟ تسمى هو يقعد توجور يتبدل البريزيدون، ما يتبدلش قاعده الانستيتيسيون تقعد، هي لا جيستيس كاع مبنيه خلاص. تجي نتايا بالك زيد دير الواو نعطوك دراهم وين تحطهم انت دب راسك وين تحطهم كدا بصح نحاسبوك. بريزيدون يخلص لا رين اليزابيث تخلص لامبو تاعها، لا رين اليزابيث تخلص لامبو تاعها وتخلص لامبو سور لا ريشاس. هذوك الشاطوات اللي باسكو مع الاول ما كانش تخلص واحد الوقت، ومن بعد قالوا لها كيفاش علاش ما تخلصيش انتيا؟ قالت لهم اوكي ولات تخلص لي زامبو تاعها، باسكو علاش ما تنجمش تهضر، الشعب يخلص تخلصي انتي، انا شعبيه كيما حنايا. هذه هي، شوف هذه الثقافه هذه اللي ما عندناش، اللي ما نقدروش. لازم نخمو بلي سي با فاسيل باش تبني بلاد، ماشي غير تطيح زعما بعصابه كاع يطيحوا كما تقولوا يروحوا كاع ودير ان غوفرنمون سيفيل تسمى خلاص الحريه كلشي يمشي خو راك داوت بيطاني. انا لو كان زعما غدوه نولي بريزيدون مول العصابه هذه طيح وراسي يما العزيزه غير تخدموا غير تخلصوا وانتم تضحكوا، باسكو القانون يقول هكذايا. ما واش تولدوا تخرجوا في الزنقه ولا لا ما نخلصوش وكذا. يقول لك يعطوا $500 للناس اللي عندهم دراري، باسكو هنا ما عندهمش دراري، هنا سي بور ليدوكاسيون دي زونفون. ومن يجيبوا الدراهم هذوك من يجيبوهم من جيوبنا حنايا كاع كامل. حنا فيش دو باي تاعي انا ينحوا لي تاع اسمو تاع المراه كي تكون اونسانت ولا تزيد باش دي كونجي دو ماتيرنيتي، عندك ولا ما عندكش دراري، ولا ميم ولادك كبار تخلص الاخرين اللي يجوا، هذا يخدم على هذا. سي اون اورغانيزاسيون هذه، وهاد الاورغانيزاسيون ما تقدرش ديرها طونك عندك دراهم برا اون كاش، عندك دراهم مزربعين برا ماهموش داخل لي بونك، تي كونترول با طون كاش، ماكش تكونترولي الكاش تاعك، ما تقدرش تخدم والله وتجيبو شوف وتجيبو شكون تجيبو لو بلو مخ تاع المخاخ يحكم الجزائر تبحر له، علاش؟ باسكو تو نكونترول با. وحنا على بالك باتيرناليزم، ما عندوش الشعب عطيلو، خلص له، معليش يا روح اللي يخلق مادية، حسبونا حسبونا الله ونعم الوكيل. Comment tu veux construire un pays comme ça? Tu pourras jamais construire un pays. Impossible. Impossible. مستحيل. مستحيل. دونك بركا ما تكذبوا على الغاشي. شنو نعطيكم واش عندهم هنا كانا باش تكونوا عندكم نظرة كما يقولوا. شوف يقول لك près de 900 000 Canadiens sans emploi n'auront pas le droit à l'aide. N'auront pas droit à l'aide fédérale. هاي ليك شوف مليون واحد ما عندهمش الضروره هكذايا. على بالكم شحال كاين باغ اكزومبل غير الكيباك كاين 8 مليون دابيتون ابوبري، قول كاين واحد 4 مليون دو طرافايور، واحد 4 ملايين، حسب 4 ملايين كاع يخلصوا هاد لي زامبو. لي زامبو هاد العام فيدرال واش راح يمد
هاد 4 شهور هادو مالي 2000 دولار ولي كوميرسون يعطي لهم وكذا كاع شي هذا يسقملو 40 مليار دولار. وعن بالك انت موراها ما تخلصهمش ولا تخلصهم انت تضحك واش بيك. يزيدوا لك في السومات تاع لي زاليمون، يزيدوا لك في لي طاكس دابيتاسيون، يريكيبيريهم غير ما تخافش. غير ما تخافش يريكيبيري. شوف يعطيك بيد يريكيبيري بيد. ديروها مليح في بالكم هذه. Ok. Donc, près de 900 000 Canadiens tomberont dans les cracks et n'auront pas droit à la prestation canadienne d'urgence, PCU, ni à l'assurance emploi dans le contexte du Covid-19. Même pas chômage. D'ailleurs, Premier ministre Justin Trudeau dit qu'il est bien au courant du fait que nombreuses personnes vulnérables ne se qualifieront pas pour ces programmes. Le Centre canadien de politique alternative calcule qu'un tiers des Canadiens sans emploi, 862 000, ne recevront aucune somme du gouvernement fédéral. شوف علاش تكذبوا كامل يدو في ليطا دو يخدموا ماشي كامل يحبسوا الخدمه لي سيرفيس اسونسيال باغ اكزومبل. بصح الدراهم ماهوش صدق علينا يا الخاوه، هادو دراهمنا. شنو نوريك واش قال لهم واحد député هدايا هنا في مونريال. Blanet critique certains effets pervers de la PCU, programme canadien d'urgence. قال لهم كاين فيه بزاف جوستيس. باش تعرفوا ما تحضروش في الريح، بو علي بالحاج ما نلوموش حمار هذاك ما يعرف والو، بوريكو على روحه. انا نلوم هادو اللي عايشين هنا ويهضروا هكذا، ما يعطيكش الديتاي، هاو يعطونا 2000 دولار قاعد في الدار، بصح الديتاي ما يعطيهولكش. يقول لك le député fédéral de Bellechasse, les Lévis, Stephen Blanet, a envoyé une lettre mercredi au ministre des Finances du Canada, Bill Morneau, afin de dénoncer certains effets pervers de la prestation canadienne d'urgence et demander des correctifs à ce programme d'aide fédérale. Ok. Rappelons d'abord qu'avec le PCU et le programme HADEL, le gouvernement fédéral donne 2000 dollars par mois pendant 3 mois aux travailleurs qui ont perdu leurs emplois en raison de la crise. Depuis le 15 mars. Toutefois, selon ce qu'a pu constater l'équipe de Stephen Blanet, la mesure d'aide provoque des impacts négatifs sur l'économie régionale. L'économie de Québec. Les effets négatifs. Selon le député fédéral, le PCU n'incite d'abord pas des travailleurs à poursuivre ou à reprendre à temps partiel leurs emplois, puisqu'ils obtiennent plus d'argent par mois avec le PCU qu'avec leur travail. En effet, qui affligerait notamment les restaurateurs avec M. Blanet. Également, l'élu conservateur déplore qu'un travailleur à temps plein qui touche un salaire près du salaire minimum, si vous voulez dire temps plein, il dit 13 salaire minimum, 13 dollars ou 10 cents. De l'heure, vit une iniquité, puisqu'un prestataire de PCU gagne plus que lui en restant à la maison. ما واحد اللي ما يخدمش يعطولو في الدار 2000 دولار، هذاك اللي كان يربح في الريستورون أكثر من 2000 دولار تسمى يولي يدي كيما هذاك اللي ما يخدمش. تبعوا مليح. Aussi, Stephen Blanet estime qu'il est injuste que plusieurs des travailleurs mis à pied ayant droit à l'assurance emploi obtiennent moins d'argent par mois avec le PCU qu'avec la prestation. تسمى قال لك الناس اللي حاوزوهم من الخدمه خرجوهم حبسوهم من الخدمه باسكو الكورونا فيروس مثلا، لو كان يروح لي زامبو بلا فيش دو باي ديالو يدي اكثر من 2000 دولار بالبريستاسيون، باسكو يعطوك حتى 80 دولار تاع السالير، 80% تاع السالير ديالك. لو كان تكون انت مثلا دي 4500 دولار في الشهر، نورمالمون تدي اكثر من 2000 بلي بريستاسيون بلو بالشوماج. بصح كي يدخلك انت عندك دروا الشوماج باسكو غلقوا، كي يدخلك للشوماج ويعطي لك 2000 دولار باك تسمعوا حقرك. Qu'avec la prestation à laquelle ils auraient eu droit normalement avec l'assurance emploi. Tu vois, si un effort budgétaire additionnel est requis pour soutenir les familles et les entreprises, il faut s'assurer que les programmes sont équitables. Actuellement, le PCU crée beaucoup d'iniquités et d'injustices. Ça n'aide notamment pas les entreprises de la région qui peuvent toujours ouvrir leurs portes. Le ministre devrait s'assurer que le PCU ne crée pas de nouveaux impacts négatifs, soutient M. Blanet. يا ناس هذا هو الجهل، هذا هو الجهل اللي نهضروا عليه حنايا. عم بالك روح بري بلاد احنا تجي دير قانون يدخل لك الاخر الاسلام والاخر انا هذا المذهب مالكي، لا انا المذهب هذا يقول هكذايا، لا جمعيه علماء تقول هكذا، نو الائمه قالوا هكذايا، مي سافا با نو تدخل انت الغاشي هذا في القانون. كومون جيري اون ناسيون هو ما يعرف ما يحسب 2 + 2.
هذه كاع سي افوار ماشي غير العصابه راهي توت اون ايدوكاسيون سوسيال توت اون ايدوكاسيون ايكونوميك هذا غير لي زامبو برك خلينا عندك واجبات خو عندك واجبات ماشي غير القانون الحريه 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 ايه الحريه ومن بعد واش دير بالحريه هذه تولي طرش برك ما تقدر لا قانون ما والو ما تقدروش تبنوا بلاد هكذايا اوبليي صا اوبليي صا باش نفهمكم شوف نزيد نوريكم واش عندهم هنا في الكيباك أنا يقول comprendre la fiscalité que sont les taxes et impôts et à quoi servent-ils هكذا علماش لي زامبو علماش لي طاكس باش تفهموا مليح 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 Lorsque l'on renseigne les gens au sujet de l'impôt et de la marche à suivre pour soumettre une déclaration de revenus, cela fréquemment des questions élémentaires au sujet de la nature. Les types de taxes et d'impôts reçus au Canada. Les taxes ou les impôts. Au Canada, les gouvernements fédéraux, provinciaux et municipaux prélèvent des impôts sur les revenus de salaire et des taxes sur la consommation de biens et services, sur les biens immobiliers et sur les biens qui franchissent les frontières. تخرج لي فونتير تخلص لا طاكس مينيسيباليتي ديك تاع الدار تاعك كيما قلت لكم لي سيرفيس سكولير كلش تخلص على دار تخلص على كلش الو يقول لك لي زامبو سور لي سالير لي ريفوني لي سالير واش تخلص لي طاكس سور لا كونسوماسيون دو بيان كاع واش تشري تخلص عليهم طاكس اي سيرفيس ولي سيرفيس سور لي بيان ايموبيلي واش عندك ديور واش عندك كذا et sur les biens qui franchissent les frontières. Si vous occupez un emploi au Canada, on retient un impôt à la source sur vos revenus de salaire. Vous versez également une taxe de vente sur les articles ou les services que vous achetez. Alors, il dit à la source, il dit à la source, تخلص les taxes تاعك وتزيد à la fin de l'année دير une déclaration. ينجم يزيد يقول لك تخلص ولا ينجم يقول لك خلصت كثر ما تسالي ما سالك ولا يقول لك راك تسالي شويه نرد لك. بصح دير ديكلاراسيون تاعك ما يدير لك على سورس. بور تخلص عليه. ان سيرفور في ريستورون الصالير تاعو مينيموم ماشي كيما صالير مينيموم نورمال. بيان طايح باسكو علاش على بالهم باللي يدي تيب وهذاك التيب هذاك يحاسبوه عليه باسكو لو كليون خليه بالكارطه تسمى يتماركا في الفاكتوره باللي هذا ستان تيب ويطموا لي التيب بيناتهم ويقسموهم ما تقدرش تهرب تقدر تهرب لهم شويه هكذايا تقدر تهرب لهم هكذا بصح الكرو تخلصوا خويا العزيز. Tu vois, les taxes de vente s'ajoutent automatiquement à votre facture lorsque vous achetez quelque chose. C'est les hadja, taxes de vente djik. Et votre employeur déduit votre impôt directement de votre paye. À la fin de l'année, vous soumettez une déclaration de revenus à l'Agence de revenus du Canada pour vous assurer que vous avez payé le juste montant d'impôt. Si vous avez payé un montant insuffisant, vous devez de l'argent à l'ARC, l'Agence de revenus du Canada. Mais si vous avez versé trop d'impôts, vous recevrez un remboursement. هذا قانون هذه سيتي استراتيجي باش تدخل دراهم الدوله لي كاس. حنا تاكلين غير على البترول كاع كيما رانا كاع السكنه سربي باطل دير دراري وطيش الزنقه 5 6 وبعد يقول لك علاش كندا حنا عندهم زوج ماكسيموم تاعنا اللي كيلحقوا بالصقو برك ولاو عايشين بلي شاك تاع ولادهم يدير 4 5 دراري ما يخدم ما والو غير الشاك تاع ولادو يبني فيلا في الجزائر ويدي لاد السوسيال ويدي الشيكان وفوق علاش نخدم انايا عندي دراري نخلص عليهم بعد كي يهربوا الدراري باسكو ما رباهمش الدراهم هذاك كيما لازم الحال يولي يقول لك كندا ماشي مليحه والله الدراري يهربوا لك لا انت ما ربيتهمش مليح ماشي الدراري يهربوا لك. انا شوفوهم انا مجمعين عايشين معنا هنايا هذه الجزائر ماشي مليحه سيدي معليش وهنا كيف خوتي بركه من الخرطي هذايا بركونا من الخرطي بركونا من الكذب هذايا. هنا في الكيباك لا بروفانس تاع الكيباك عندهم لا كيس دو ديبو اي دو بلاسمون دو كيباك. سي اون كيس دو ديبو دو بلاسمون تاع الكيباك تاع لا بروفانس دو كيباك. Alors la caisse de dépôt et placement du Québec est un investisseur institutionnel gérant notamment le régime de rente du Québec et plusieurs autres régimes de retraite et d'assurance publique et parapublique du Québec. Elle a été créée par le gouvernement Jean Lesage le 15 juillet 65 par une loi du Parlement au Québec. Il s'agit du deuxième plus important fonds de pension au Canada, après le régime de pension du Canada. Le 31 décembre 2019,
la Caisse de dépôt et de placement du Québec gère un actif de 340 milliards de dollars. مين جابوا الدراهم هادو؟ جابوهم انت كي تخدم تخلص لا روترا تاعك. كاين لي زاسيرونس كاين لا روترا يطموا كاع الدراهم هادوما يحطوهم دون اون كاس وينفيستيو. بارتو دون الموند ينفيستيو في الشركات في البزنس كذا باش يعاودوا هذوك الدراهم يخدموهم ما يقعدوش حابسين. صرا فيها خويا سكوندر واحد العام خسروا فيها واقيلا واحد 400 مليار دو دولار راحت في السنه. لا كاش ديبو دو ما نهضروش عليها باسكو تجي طويله باش نعطيكم برك كيفاش يخدموا هكذايا باش تعرفوا داروها 65 باسكو علاش الناس تكوتيزي كاع لي كوتيزاسيون هذوك باش يقعدوا راقدين جوني باغ اكزومبل انا في عمري 20 سنه راح نخلص لي اسيرونس تاع لا روترات ديالي كما يقولوا نخدم 40 سنه مثلا في 40 سنه هذوك الدراهم يخلصوا ما يقعدوش مجمدين يطموهم وينفيستيو بهم على الاكستيريور. صراو فيها دي كوريبسيون صراو فيها سي نورمال تصرا بصح كروسو مودو يريوسيس بها يبنوا بها لي بون يبنوا بها كدا يبنوا بها كدا. داك ما توهموش ما راهيش سهله باش تبني بلاد ديال الخاوه. علاش نقول لكم انا كي تقولوا لي انت راك مع الدوله تحامي نقول لك لا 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 نو انا كان ماذا بيا يتبدل بصح قبل ما تبدل لازم نتفاهموا مليح واش رايحين نديروا كومون فا اورغانيزي لا سوسيتي كيفاش رايحين نجيبوا دراهم كيفاش رايحين نطلعوا ليكونومي. سي فاسيل تقول نديروا لينيرجي في الصحراء نحفروا نديروا الماء نديروا كذا نخدموا حنا نبرودويزيو حنا كذا هذيك سهله بالهضره تري فاسيل تهضر هكذايا سي تري فاسيل لي بروغرام نابورت كيفوك ورقه ديرهولك. عطيني الصح كيفاش راح تواسع والصح ما ديروش بلا شعب. نيمبورت كالون بوليتيك اللي يحب يدير حاجه في بلاد لو كان ما عندوش الشعب ديسيبليني ويمشي بلا ديسيبلين والله ما تبني بلاد. تقعدوا يروحوا كاع طول حياتكم نتوما اللي يجي يروحوا كاع اللي يجي يروحوا كاع تروحوا نتوما كاع تروح لكم كاع البلاد. جهل انكرويابل يا تهضر مع انت يعني الزوبيطو تاع العسكري يقول لك انت يعطيك 2000 دولار شحال بعتوا لي هكذايا تقول له يا ودي تعاونوا بيناتكم وقتها فيه الموتى فيه المرضى فيه كذا بركه ما تسبوا في الدوله وتسبوا في الجيش وتسمعوا الكور وتسمعوا اليهود وتسمعوا لي ميديا تاعهم وتجوا يحرضوا فيكم ولا ناس ماذا بهم كاين ناس ماذا بهم يموتوا الجزائريين باش يغلبوا هما ما على بالوش بك عايش في ليترونجي نساب اللي تاكلوا كورونا فيروس هو كانا وانتم اللي عايشين في البلاد يعمروا فيكم في قلبكم بهاد الحفايس هادوما ماذا بهم نجي نقول لكم ردوا بالكم ولازم تعاونوا بيناتكم ولازم كذا. واحد يقول انت يعطيك 2000 دولار نجي نهضر له تاع فرونس 24 وكذا يقول انت يعطيك 2000 دولار تقول له هذاك يا ودي انت يعطيك 2000 دولار تقول له هذاك راه كذب عليك ماهوش يقول لك في الصحه والصح وراه نوري لك بلي براف انت يعطوك 2000 دولار غير 2000 دولار 2000 دولار 2000 دولار الشر والجوع والميزيريه داخل في راسكم. هاي القضيه وين راهي وقت رانا كما يقول لك الناس ليمانيتي راهي تموت. لي بلو غران زوبيتو دو موند راهم ديفايون الامريكان فرنسا طليان لاسبان ديفايون ما قدروش صدم علينا غفله وحده. خليك يا الجزائر تقولي علاش تبون هو دار سبيطارات هاد الجوفرنمون هو دار سبيطارات اون سي تري بيان بلي سيستيم طونتي تاعنا الى ديفايون اون لو سي على بالنا به كاع بصح دوك نخدموا بواش عندنا ونسيو ناميليوريوه ماشي نضربوا اي نو كيفاش عندك شويه قعدت لك تقدر تخدم بها كش ما تسلك انت تزيد تكسرو. هادو الناس اللي حابين الشر للجزائر هاد الناس اللي راهم حابين يديروا الشر في الجزائر باش هو يقعد في تيراسه في باري يرمي فيها قرعه بيره هكذايا والدنيا مقلبه في الجزائر يقول لك بيان سينوض اليوم الشعب هادي يا خو راك تشوف راهم يقتلوا في الشعب يا لازم هادي عندهم الحق خو بعد يروح يعيط اللوطون روحوا سلكونا حنا ماشي عرب حنا ماشي مسلمين ما نمشوش مع هادو ما هادو شغلهم هادو نعرفوا العقليه هادي ولا هادوك الاسلاميين تاع لندن وكذا يكتبوا الكرامه يكتبوا اللون لي تخوا دو لومور سي اون تاكتيك هادي سي استراتيجي. انا نقول لك ديرها لا استراتيجي هذيك يا با بروبليم بصح انا هاد لا استراتيجي نحاربها لك ميدياتيكمون نحاربها لك. انت دير استراتيجي وانا عندي استراتيجي كيما تقدرش لا استراتيجي تاعي تولي تجبد اون استراتيجي السبان والطياح والشتم انا هذيك ما ديرونجينيش. علاش؟ باسكو انا افونسي نعطي لي انفورماسيون انت واش دير تسب انا ما ندورش ليك كاع
La meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. Très simple. Tu vas تخرج من هيك يا حسن. سبان. حسب على روحك. ماشي بروبليم. ليسونسيال لو بوت. شكون اللي يلحق الهدف تاعو؟ حنا حابين نبنوا بلاد تاع قانون، هاو القانون. نحبوا بلاد قانون، بلاد القانون المساواة، مساواة باش بلا دراهم تسرق في الدراهم تخبي تحت الدراهم تقول لي مساواة، بس ربيها ولا؟ كاع كذابين هادو يا ليجان، كاع راهم يكذبوا عليكم، حق ربي غير يكذبوا عليكم، لا سور بوليتيك اللي عندهم سي يضربوا الدولة برك، ما عنده اوكان بروغرام، اوكين اورغانيزاسيون دو سوسيتي، والو سهله هكذاك فاصل اقعد وسب وكاع يبعثوا لك والله انت حر انت البطل وانت واش دير والو غير سب غير سب سب ام جابوهم سرقوا ام داروا سهله بوليتيك سهله مالا ما تكسرش راسك هادو بعير ما يفهموش اعطي لهم باك نوضهم حرشهم باش ينوضوا برك هذا ما يفهمش لا انا نعطيك كيما نجي نعطيك لي زارتيك نعطيك لي فيديو نوري لك رد بالك هكذا نقول لك واش هما لي زامبو واش لازم نديرو باش نبنو دوله من نجيبو الدراهم باش نطلعو ليكونومي تاعنا نعطيك لي زيكزومبل تاع لي كرون زيتا هاي خدمه باش تعلم الشعب ما تحبوش واحد يدير الخير ولا تحبوا غير يدير الشر ما تغلبوش بالشر ديالكم هم غلبوا في ليبيا وفي سوريا وفي مصر غلبوا بزاف غلبوا ربحوا هم غلبوا ريبوا بلدانهم برك هاو مات قدافي درتو ديمقراطيه هاي سوريا لوطو معاكم اليهود كاع معاهم كاع كامل غلبتوه تقول جيب بيان سير يجيب الروس تا جايب لوطو وما يجيبش الروس لو كان ما تجيبش لوطو ما يجيبلكش الروس كان قعدوا غير السوريين بيناتهم يا بات بروبليم انت جايب الويغور وجايب لوطو وجايب اسرائيل وجايب تراكا وجايب كذا ايوا يجيب لك الروس كيما حنا تخلط نجيب الروس هيا اعطي ربها للروس هيا حبيتو هكذايا سيتو هذا ما كان وتجيب لاشين البلاصتيق قسمهم تماتيك ودير لي باز تعطي نكسر لك دروسك وانت تحب دروا دو لوم لا كنت تقتلوا في الفلسطينيين تتلاحم بومبارديك تدخل معك في كيرا سيتو هذا ما كان هذه دخلتها ما عندها حتى مخرج راه غير حطوا من روحكم والله ما تدوا البلاد حق ربي يا سواده ما تدوها يا اللي راكو تسبوا وراكو تديكوراجيو في الشعب في دون ان مومون كيما هذا تاع الموت وتاع المرض مونديال وانتم راكم مازالكم تسبوا ومازالكم تحرشوا في الغاشي اقسم بالله ما تدوها ما تقدروش روح جيب لوطون ولا روح جيب لوني ولا روح جيب الدروا دو لون ديالك ولا روح جيب فرونسيس غيلاس ولا فرونس 25 روح جيب لي حبيت يا با دو بروبليم لو موند راهو هكذا دوكا لو موند سي لي زاليونس هاو سوريا اخو هايا ايران هايا حزب الله هايا الروس هايا نضربوا جيب انت شكون حبيت غلبوا ما يغلبش واش بيك عقيده باسكو كاين الخبثه وكاين ولاد البلاد الخبيث هذاك اللي يروح يبكي ليترونجي غير يبكي وقاعد مول البحر مكسل ويحرض في الشعب باش يقتلوا يكسر لا كونفيونس بين الدوله والشعب بين لي ميدسان والشعب بين لي زانفيرمي والشعب خاطش كي تقولوا السبيطار هكذا ولي ميدسان هكذا وما يخدموش وما عندنا سيستم سونتي ما عندنا فمن راك تسب في لي ميدسان بصح كلهم 24 سير 24 والفرملي ديكوراجي فيهم راك ديكوراجي فيهم وهذا واش يجيب هذا يجيب الوباء يكثر والناس تموت باش انت من بعد تيتيليزي هذاك الدم وهذيك الموت باش تولي تقول الدوله فاشله راهم قتلوا الغاشي ها ما داوهاش الشيطان خو ابليس يا ابليس يا انكرويابل والله ما تنجحوا والله العظيم ما تدوا الجزائر والله ما تدوا الجزائر حق ربي ما تدوها وحق ربي ما تدوها ولا تدو منها شبر باش نوريها لكم تهلاو في روحكم وردوا بالكم لي جان السلام عليكم